السلام عليكم حبايبي، يعطيكم ألف عافية. وصفتنا لليوم طريقة عمل الجوانح الدجاج مطفاية بالحمض والثوم، وهي المكونات. أنا عندي هون كيلو جوانح، وعندي هون البهارات اللي بدي أحطها لنقع الجوانح. عندي هون معلقة كبيرة ملح، معلقة وسط كربونات الصوديوم، وفلفل معلقة وسط، وعندي هون برشة نص ليمونة ونص بردقانة، بصل صغيرة، وعندي هون 3 معالق كبار خل أبيض، ومعلقة كبيرة لبن، وبدي تقريبا مي كاستين كبار مي. هدول لنقع الجوانح الدجاج. والتتبيلة الجوانح عندي هون البهارات، معلقة وسط زنجبيل، بهارات السبعة، فلفل، ملح، هدول كلهم معلقة وسط، ومعلقة كبيرة ماجي خضار، وربع معلقة صغيرة هيل وقرفة، هدول ربع معلقة صغيرة. وعندي هون تقريبا 8 حبات ثوم، فص ثوم باشرتهم، وعندي هون كاسة مي شاي، وثلاث ارباع كاسة زيت زيتون، وكاسة شاي ليمون، وعندي هون نص جرزة كزبرة، ومعلقة كبيرة خل أبيض. وبنروح للتحضير حبايبي. هلا بدي احط المي، معلقة اللبن، والخل الأبيض 3 معالق كبار، وبرشة الليمون والبردقان والبصل والملح والفلفل وكربونات الصوديوم. هلا ننزل الجوانح. بسم الله الرحمن الرحيم. وبدي احط تقريبا شي حبتين توم كمان عشان الزنخة. هلا بننقعهم تقريبا 4 ساعات، ان شاء الله بعد 4 ساعات برجع لكم. هلا لهم 4 ساعات نقعتهم، صفيتهم منيح من المي اللي نقعتهم فيها، شايفين كيف؟ وهلا بدي بلش فيهم. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا هون حطيت المقلاية، بدي نزل الزيت. بسم الله الرحمن الرحيم. رح نزل الجوانح. هلا انا مقوية النار عليهم، بدي اياهم يلدعوا، بعدين بقلبهم بعد ما يلدعوا شوي يتأمروا يعني. هلا لهم شي 3 دقايق، شايفين كيف؟ هلا بقلبهم. هلا كلهم قلبتهم. هلا بدي احط البهارات اللي ذكرتها. بسم الله الرحمن الرحيم. بدي احط رشة كزبرة يابسة، نسيت حبيتهم عليها. هلا بنغطيها ونخليها تكتك على مهل. هلا دقيقتين مغطيتها. هلا بدي انزل كاسة المي، كاسة الشاي، المي اللي فيها مي. بسم الله الرحمن الرحيم. ونغطيها لحتى تستوي. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا هيك محتاجتهم استووا. هلا بدي انزل الثوم والليمون والخل الابيض. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. الليمون، الخل الابيض، الثوم. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا بنخليها دقيقتين وبعدين بنروح للتقديم حبايبي. هلا الجوانح الدجاج بالكزبر والثوم صارت جاهزة، شايفين حبايبي؟ وهذا الصوص اللي طلع، المرقة اللي طلعت منها، هلا بدنا نحطهم فوق الجوانح. شايفين كيف؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بتمنى منكم حبايبي تدعموني بال like وال share والكبس على الجرس لحتى يصلكم مني كل شي جديد. Bye bye. شايفين كيف رايحة نيفة؟